السلام عليكم اختي، واش راكي؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. OK، واش هي القصة تاع اختي؟ احكي لنا قصتك. Bon، انا طلعت شحال في عمرك؟ شحال في دبي عمرك؟ en tant que راني طالعه نخدم، voilà، راك عارف واش هي الخدمة et tout. Bon، انا كي contactيت الشيره contactيتها على اساس راني طالعه عندها نخلص billet و visa، c'est tout. انا كي طلعت لقيتها حاجة واحدة اخرى. OK. طلعت صحة مريحه مع البنات تما نهضروا. شحال في عمرك انت؟ شحال في عمرك اختي؟ شحال في عمرك؟ أه؟ شحال في عمرك؟ من طلعتي؟ انا من طلعتي؟ 19 bientôt 20 ans. 19 bientôt 20 ans. كي طلعتي شحال كان في عمرك؟ 19. 19. ومن واش من ولاية؟ بالعباس. سيدي بالعباس، OK. ها كملي لي، كي لحقتي تما ولقيتي حاجة واحدة اخرى، كيفاش؟ لقيتها حاجة واحدة أخرى، لقيت البنات تماك في الدار عندها خدامين. عند من؟ شكون هي؟ شكون هي؟ هضرة ها. عند من؟ شكون هذه اللي لقيتي عندها البنات؟ منيرة، واسمها منيرة. من وين؟ من واش ولاية؟ عباسية normalement. شحال عندها تما في الامارات؟ قديمة هي؟ هي oui قديمة، مدامة أحمد المصري normalement، على حسب ما كانت هي تقول. OK، وين ساكنة بالضبط في الامارات؟ في الإمارات في ال JBR بحر فور. في ال JBR وين؟ بحر فور. OK، كملي، كي تلاقيتي معاها؟ كانت خدامة، لقيت عندها البنات، OK، منا كريدي وكاع، فهمتني بالكريدي زعما عندهم غادي يولي لي ب prix واحد اخر. الكريدي يعني؟ هو الكريدي هو تاع les frais تاع الفيزا اللي خلصوها لك باش يطلعوك من الجزائر. ايوا، زعما فهمتني مفهميني انا بلي غادي نردهم La Réunion. انا كي وصلت تما لقيتها بلي غادي نردها لها 84 مليون مع كريدي تاع الطاكسي منا و et tout، راها في 100 مليون. وهاد les crédits كي ندير نرده ما نردهش بدراهم الخدمة اللي نخلصهم directement. كيفاش طاكسي؟ فهمينا على الطاكسي، قلتي لي مع الطاكسي. الكريدي تاع الطاكسي دروك هي كي تخرج زعما نتايا باغي تروح تعطيك هي بالدراهم باش تركب طاكسي وتعاود تردهم لها. الطاكسي شحال يسطم؟ غالي؟ Oui، 100 درهم ولا 200 درهم و plus. Ça dépend البلاصة اللي رايحت لها. Ça dépend بلاصه، على حساب البعد، des fois يتكلم plus. انا des fois كنت اللي نخدمه نمدح كيما كان في النهار طاكسي direct. OK. ايوا، والخدمة ماشي كيما انا زعما نخلص وتقول لي voilà هذه هي la somme اللي غادي تديها تقلعها لي من crédit. Non، انا ندي الربع وبالك اقل من الربع. ايوا، تعطيها الدراهم كاع ليها. او هي اللي يبقى كلش تدي هي. OK، والدراهم كامل يبقاو عندها بما فيهم دراهمك انت باش تشدك بما بهم. فيهم دراهمي انا زعما تكمل بهم كريدي. كي نكمل كريدي ندخل انا في دراهمي، وثاني كي ندخل في دراهمي كي كاع نكمل كريدي نقعد انا ثاني بالربع. شحال تقعدي تخدمي باش تردي الكريدي هذا؟ عندي un mois ولا واحد 40 طالب هكا. 40 طالب، يعني 40 clients. Oui. OK، و les clients منين هما؟ هادي غير كريدي، هذا غير كريدي تاعها بلا كريدي تاع الطاكسي ولا. OK، ها كملي فيما يخص الفيزا وال passeport وكذا. الفيزا وال passeport هي تدي 100 مليون تاعها، سما un mois تطلع وحدها. وكاين شي بنات كانوا يجوا billet وهمي، billet تاع ال retour billet وهمي، كي يجوا باغي يهودوا ما يلقوش البي تاعهم، تجي تجيبهم تطمعهم باقامه، كي يوصلوا النص تاع الاقامة يديروا problème ولا تفحتهم، c'est bon. كاين بنات اللي كانوا يوصلوا من كثرة la pression والخدمة ماشي زعما تاع تروح وتعاود تولي، لا، كي توصلي عندك client دي دراهم وفحتي ما تقعديش. كان كاين بنات اللي كانوا يوصلوا تيتصوتوا، تيوصلوا يدوهم la police وهي ما تسمحش بيك كاع. البنات تاني كاين بعد انا problème صرا مع واحد البنت تاني، صرا لها problème، وصلت تدابزت معاه وضرباته et tout وبزاف صوالح تا وصلت فحتت من الدار بزاف. نص البنات كاع اللي كانوا يجوا ما يقدوش يصبروا ويلقوها ماشي كيما لقاوها يهربوا. والمخالفات اللي دخلوكم فيهم واش هما مثلا؟ عطينا un exemple على المخالفات اللي دخلوكم فيهم. ما يمدولكش مخالفه، بصح يسينيالو. كاين اللي توصل يسينيالوها خطره الزوجه، la troisième fois هي قادر توصل للحبس، قادر توصل في حاجة واحدة اخرى. يسينيالوها على واش مثلا؟ Puisque زعما دابزت مع هذا، اليوم تضرب هذا، كاين اللي هذا ما يخليكش تخرجي، كاين اللي الاخر اليوم تضرب هذا، الغدوه هذاك يسينياليها بلي راها خاينه، تسينيالا عندهم بلي هذا كي تدي له الدراهم ما توليش، يقول لهم خونتني هذاك، خونتني هذاك، خونتني. Puisque تدخل l'hôtel، passeport تاعها راه مسجل، سما قادر توصل قضية واحدة اخرى. غير ربي زعما كان ساترنا، ما وصلناش لمشاكل كبار، parce que كون طحنا في واحد يشكي بينا تعني الشان وما يسمحش، كنا غادي كاين اللي توصل الحبس، توصل تنحرم 5 سنين، يسفروها للبلاد، فهمتني؟ OK، والناس اللي تما شادينهم بال chantage، واش هو ال chantage اللي شادينهم به؟ ال chantage كاين يكشوا عليها des preuves، كاين يكون عندها crédit obligé تكمله، ما تديش دراهمها، كاين اللي يكون دراهمها عند الشيره، تقولها كي تدي فيز، كي تكملي فيزتك، تكملي période تاعك، تدي دراهمك. ثم كاين اللي كيما يقول لك يبنوا لها جنه، كي توصل تما جنه، تكمل كريدي تاعها، تلقى روحها خدامه 3 mois، من بعد تغلط غلطه، ما تديش دراهمها 3 mois، ماهيش هنا خويا، فهمتني؟ والناس تما علاش البنات ما يروحوش يشكو تما ويبوزو des plaintes؟ ما يقدوش، كاين اللي يكونوا عندها des preuves، des photos عند الشيره، صوالح من الناس، ما تروح تشكي تردها في روحها هي، فهمتني؟ كيفاش des photos؟ فهمينا. قادر يكونوا دايرين لها فيديو، ولا كيما قلت نتايا، كيما هضرت على هادوك البنات، كاين اللي شادين لهم des vidéos، يطمعوهم باللي راهم باغيين يخدموا des mannequins ولا صوالح، يشدوا عليهم un vidéo sexuel، فهمتني؟ OK. هايو كي يشدوا عليها هذيك la vidéo، باينة بلي ما تبقاش تشكي، تخاف على روحها. دروك عندهم la vidéo هذيك تاعها، كي تشكي قادرة غير تما تعاود تولي ليها، توصل لدارهم، توصل وحده قادرة تكون طالعه دايرة في راسها تخدم، عندها ديبلومها، عندها صوالحها، طالعه تعيش normal، تلقى روحها يخدموا بيها، يزيفطوها برا، روحي عندها، ديري عندها، ولي هربي، دخلي، خرجي، فهمت؟ Des messages، صوالح بزاف، سما ما كاش كي تبقى تشكي. تسمى راهي مربوطة وراهينه، خايفه من الاهل تاعها ومن فاميلتها ومن و surtout دروك كاع وحده تبقى تشتكي، تقول normal، تكون عندها زعما تكون عادي، على بالها شراها طالعه دير، ما تقدش تخاف، كون تشتكي normal. بصح وحده ما على بالها شراها طالعه دير، تلقى روحها عند هذا وعند هذا وعند هذا وعند هذا، باينة بلي تخاف على روحها، دارهم، خوتها، كيفاش ما كاش كيفاش دير تولي. بصح وحده على بالها شراها طالعه دير، كاع وحده على بالها شراها طالعه دير، فهمتني خويا؟ كاع يقولوا لها بلي راها طالعه تخدم هذيك الخدمه، وكي تطلع ما تلقاهاش كيما قالوا لها، فهمتني؟ كاع تكون طالعه على بالها بلي غادي تروح تخدم على روحها وتنافيغي ودير، والله ما تلقاها كيما قالوها لها، تلقى روحها تماده 100 مليون. Pour rien. والجرارات هذو يعيطوا لهم تما الجرارات يا اخي. يعيطوا لهم جرارة، oui. تطلع تلقى روحها مادة 100 مليون pour rien. Plus que ça، تلقى روحها obligée عليها تكمل la période تاعها باش تدي دراهمها. والاخر des fois الاولى كاين اللي ما يقولولهاش même pas شحال الكريدي تاعك، تبدا تخدم يقعدوا يقولها مازال باقي لك، مازال باقي لك، مازال باقي لك. En fin de compte تلقى روحها رايحة un mois pour rien، سما obligée عليها تكمل باش ما تروحش باطل. والجرارات شنو كحبسوا عند الجرارات؟ الجرارات مثلا، الجرارات هادو تاع les réseaux sociaux، تاع التواصل الاجتماعي. كنت حكيتي لي على وحده، قلتي لي في سناب شات. Oui، يخدموا بالسناب. يخدموا بالسناب، كيفاش يخدموا؟ كيفاش يقيدوا الناس؟ كيفاش يطيحوهم في ال piège؟ كيفاش؟ هاي الحاجة الاولى، وحده كي تكون رايحة عند الجراره، الحاجة اللي pire que ça اللي تلقاها، même تكون دايرة في راسها راها رايحة تخدم، تلقى روحها في مشاكل واحد اخرين. علاه؟ Puisque الجراره كي تبغي تخدمك اش دير؟ تطلق la photo تاعها هي. كيما نقولوا انا راني تما جراره نخدم بالبنات، انا نطلق les photos تاوعي في السناب. Puisque انا عارفه le style اللي يبغوه و les gestes اللي يبغوهم وصوالح باش ن attirer les clients، نطلق les photos تاوعي. كي نقدر ب les clients نتفاهم معاهم، voilà l'hôtel وين، voilà le prix، voilà الوقت، نزيفط البنت. البنت كي توصل تما يلقاها ماشي هي التصويره، غير هي ولا كاين اللي نيلها. وش تقول لها؟ اش تقول لك الجراره؟ الله يسهل عليك. Obligé يقبلك و obligé تعجبيه و obligé تجيبي الدراهم. هو لهاد الدرجه؟ فهمتني؟ سما obligé، سما غادي كي تخرج تلقى روحها خارجه بتصويره même pas ماشي تاعها. OK.